مين بيجي الاول، البرق ولا الرعد؟ محدش بيجي قبل التاني، هما الاتنين في نفس الوقت. ركز معايا اللي جاي يستاهل. لما تشوف البرق وبعد كام ثانيه تسمع الرعد، ده كله بسبب السرعه. اول حاجه، البرق بيحصل بسرعه كبيره جدا، تقريبا بسرعه الضوء، علشان كده بتقدر تشوفه فورا. لكن الرعد هو صوت بيطلع بسبب تسخين الهواء فجاه بسبب البرق. الهواء حوالين البرق بيسخن لدرجه كبيره جدا، لدرجه انه بينفجر بسرعه، فده بيعمل الصوت اللي بنسميه رعد. والمشكله هنا ان الصوت مش بيكون بنفس سرعه الضوء، وبالتالي بنسمع الرعد بعد البرق. والغريب ان البرق ممكن يكون بعيد جدا، لكن لان الصوت بيسافر ببطء ممكن يكون الصوت متاخر. بس كده.